إن شاء الله حمرن دابت كتي يالون يالمي يالد ما فيو نلقى بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد نستغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد نستغفر الله العظيم الإلهي. أقرب للزمان ابتعت قوة أقرب الدار ابتما مرسيت قوة جهنم كيسات قبل قوة خالقك مدمات الراسي قوة دفي توبتو كرساد به استغفر الله العظيم الإلهي. توبت أمة نبي رحمة وتندن كرمين بل توبتا لكن داكوت نيات بكاتا سعان كبابتي أدون لتاكاتا فساندنت والجبان جباتا دنيا داف مراتا فإنا لله استغفر الله العظيم الإلهي. توحيد بردا ترايا نما كيس توحيد اللي برسيس وسلما وتون الرجل قرقدان علماء شرين تقوك شيطان نفلما يا رب دندن يقبا جهنم ست سلاما جنة يا إلهي استغفر الله العظيم الإلهي. ربي أرقم دا يوم اللي نقمو كنكاتو مجروها وانجدمو أبدي التفادى بدي من أرقمو فين دبتو عدا واسان جنوكمو خالق نقرقرا واتنا كيفمو قاد إني ويتنا جمو إني تكي جماعة كرون قبولا نستغفر الله العظيم الإلهي. أمو جراتا دادو تسنقبو أرقاد سيني أمتو سنجبو دبتا دا إني خنساكي تنقبو نمتا نبري أزامي انقبو جنة اندبو مجون سا والله استغفر الله العظيم لله. أمو سيفاني ما إرقمو تربي جرقم نوتو ما اندقو تدبين نقيسي سنما جدك ربي دقا دبتو دا انسبنو دبي أمان مودو ما وانقبنو زنبي جائز جراتوكو بردو يا إبي أمو دقو سجوان انقبني عيبي انقبي بنيو نبي انجيتو والله استغفر الله العظيم لله. جبادا بردا يا إخوان الصفا غرغر باسا برا واجب وردفا رسولو تكيسا دقدمي شنقفا آدمي في إدريس نوح حود الففان صالح في إبراهيم ثم تربفان إسماعيل إسحاق يعقوب يوسفا أيوب شعيب هارون قدر ففان موسى داب يسعي كن قدر جافا ذو الكفل داود نبي سليمان فا إلياس يونس زكريا دفع أمو نبي يحيى عيسى روح الله يستغفر الله العظيم الإلهي. ديدن شنف محمد أميني الراجرات نغافر مني نبي رحمة وفقن رحماني برم برباجي سادة مدبر قاساني كيست وقنا قبط علواني واندر دبت من سيب جيبساني نغاف رحمنا على خير خلق الله استغفر الله العظيم لله. كنوزي بني ما دقيقة نبي أباساني عبد الله المطلبي هاشم جدما بابا النبي إن المبد من برد عربي إن الماء قصي كداب المران الموابي وبالمنوي الوي غالب المفيري كتشي كل أستغفر الله العظيم لله. مالك من أدرين كنانتي إن المخزيمة المدركات إني علم إلياس من مضراتي إني علم نذار المبهدات إني ابن عدنان أفضل قلبيتي جمهور العلماء دبيتك يستغفر الله العظيم لله. برجون غاريدان من درتي كتاب أبو سيرا رسول درتي كيسا موبجو أفرجر متي توكو تورات ما كمبوه موساتي لمسان زبوري نداودتي سدسان إنجيلي كمبوه إيساتي أففان فرقاني كمبوه ضعاتي عليهم الصلاة والسلام الله يستغفر الله العظيم لله. مسندك هي معشر الإخواني جندي ملائكة داني كبرهماني غرغر باسي بري غرغدا قرنني جبريل ميكائيل إسرافيل سدساني أسرائيل منكر نكير جيساني رقيب فعتيد مالك سلقيساني قرنيس الرضواني متوان الله يستغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد يستغفر الله العظيم لله.
اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Egaa daawwattoota keenya wannan kana itti fedhe akkuma beekamu malaayikoota kurnan 25 ambiyoota 25 gosa ergamaa rabbii banii adnaan booddee ulamaan itti waliin galle waan ta'eef kana akka ijoolleen keessatti qalbiitti qabattuudhaafani ammas immoo kitaabban bu'e eenyu irratti maaltu bu'e isa jedhu ambiyoota rabbii 25 qofittiin ergine keessaa garuu beekamaan kan maqaan dhahamee quraana irratti dubbatame asirratti kan Sheekh Kadir Gabbara kaasaniin isiniif ibsuu yaale kana naa guddifadha. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa minhu wa barakaatuh.